صباح الفل عليكم، ازيكم؟ اخباركم ايه؟ اول حاجه طبعا هنقول بسم الله ما شاء الله لا قوه الا بالله. ربنا يبارك يا رب. بسم الله ما شاء الله، بجد الاوردر طلع تحفه جدا وبالف هنا وعافيه. لكل الناس اللي اخدت من اوردر الخميس كان بسم الله ما شاء الله زي ما انتم شايفين كده، حاجه كده تشرف. عايزه اقول لكم يا بنات تركايه حلوه جدا لكل البنات اللي بتشتغل اونلاين، وخصوصا طبعا في المحشي. عايزه اقول لك طريقه حلوه جدا جدا طلعي بيها الاوردر بتاعك من غير ما يكون متكسر او متبهدل او معجن. مع ان طبعا في ناس بتطلب المحشي سايح جدا. هم طبعا هيسمعوني دلوقتي. طبعا الناس اذواق، في ناس بتطلب مني المحشي مفلفل، وفي بتطلبه وسط، وفي كمان ناس بتطلبه سايح جدا. فعشان تلبي بقى كل الرغبات دي تعملي ايه؟ طبعا هي بتبقى تسوية المحشي واحدة. فانا هقول لكم يا بنات انا بعمل ايه عشان ان شاء الله تستفادوا، واي حد ما بيعملش الفكره اللي انا هقول لك عليها دي ان شاء الله تطبقيها، وباذن الله طلعي المحشي بتاعك والاوردرات بتاعتك بكل سهوله وبساطه، من غير ما تكوني قلقانه من حاجه او تكوني قلقانه من ذوق حد. لان طبعا زي ما قلت لكم كل طلب بيبقى حسب رغبه العميل. في ناس بتطلب سايح، وناس بتطلبه مظبوط، وناس بتطلبه يكون مفلفل. فعشان تلبي كل الاذواق وكل الطلبات هتعملي ايه؟ اول حاجه طبعا هنسوي المحشي نص سوي، وكمان هنعمله مفلفل، مش هنديله شوربه كتير عشان خاطر يطلع معانا ماسك نفسه. اول ما يبدا يستوي نص سوي هنبدا نغرفه، او هنبدا الاول نبرده وبعدين نبدا بقى نغرف بكل سهوله زي ما انتم شايفين كده. هنعمل طبعا حسب الطلب العميل بتاعنا، بنعمل نص كيلو، بنعمل كيلو، بيطلب 2 كيلو حسب بقى ما هو عايز مشكل او كل حاجه لوحدها حسب طبعا الطلب. بعد بقى ما بنغرف الاوردرات بتاعتنا بتبقى طبعا سايبين شوربه من التسقيه بتاعه المحشي. بندي بقى بنظبط بقى حسب الاوردر. طبعا الاوردرين دول بتاع العميل كذا، والاوردر ده بتاع العميل كذا، ده عايزه سايح، ده عايزه مظبوط، ده عايزه زي ما قلت لكم فلفل. فبنبدا بقى ندي شوربه هنا، وبعدين بنديله بس نص ساعه في الفرن. تمام يا بنات؟ قبل الميعاد بالظبط اللي هتسلمي فيه هيوصل العميل سخن نار، وفي نفس الوقت التسويه بتاعته هتبقى مظبوطه جدا جدا زي ما هو عايز. طبعا بقى كميه الشوربه اللي هتحطيها بتبقى حسب الطلب زي ما قلت لك، وحسب تسويه المحشي اللي انت عايزاه. تمام. طبعا بقى بنديله السمنه البلدي بتاعتنا، بتخلي المحشي بتاعنا في حته تانية خالص بجد. الحمد لله رب العالمين، كل الاوردرات وكل الحاجات بتعجب العملاء جدا، واللهم لك الحمد والشكر يا رب. بتغطي على المحشي كويس جدا قبل ما طبعا ما بتحطيه في الفرن، زي ما قلت لكم نص ساعه بالظبط بيطلع يبقى جاهز على التوصيل. يا رب ان شاء الله النهارده تكون الفكره عجبتكم بتاعه الفيديو، وتكونوا ان شاء الله استفدتوا منها وتطبقوها، وتابعوا جروب الشغل مطبخ فاطمه خليل. مع السلامه.